السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفات خاطري خديجة. اليوم نقدم لكم معقودة البطاطس، كتجي رائعة الشكل والمذاق. دوزوا معايا نشوفوا المقادير والطريقة. عندي هنا 600 غرام ديال البطاطا مسلوقة، غنوضع فيها ملعقة تاع الملح، كذلك ملعقة تاع فلفل اسود بالفرشين، نعملو ليها هكا. الدقيق الابيض، ملعقة صغيرة من بابريكا، فلفل احمر، ملعقة صغيرة من الملح، ملعقة صغيرة من ثوم بودر، وخميره ديال الحلوى baking powder ملعقة صغيرة، والماء اللي يجمع ليا الخليط. 1 2 3 غربلهم. 4 5. كنوضع فيهم بيكون الثوم بودر، بابريكا، الملح حسب الذوق. كنخلط الجميع بالماء حتى نحصل على خليط يكون شوية سائل. كنطحنو بالميكسر. من بعد ما كنطحنو كنحصلو عليه بحال هكا، بحال ما هاد. دابا غنوضعو فيه baking powder، خميره ديال الحلوى بحال هكا، نطحنو كذلك دقيقة. من بعد ما كنحصلو على هذا الخليط هذا، دابا غنوضعوه على جانب. كناخدو بطاطس ولا البطاطا، كنعملو فيها هكا الموتزاريلا طريف بحال ما هكا الوسط، نعملوهم صبيعات بحال هكا. نحاولوا نخليو الموتزاريلا لداخل على هذا الشكل. نعملو كذلك واحدة اخرى. بحال ما هكا. من بعد ما كنعمل هاد الكمية بحال هكا، دابا كندوزو المرحلة ديال القلي. كناخذ البطاطا كنعملوها في الخليط، كنهزوه بحال ما هاد الشكل، نوضعو مباشرة في الزيت يكون ساخن. كذلك الاخرى نعملوه هكذا. وهذا هو الشكل النهائي، كيجيو على هذا الشكل هذا معقودة ديالنا بالبطاطا وبطاطس، كيجيو على هذا الشكل هذا. لا عجبكم الفيديو ما عليكم بارطاجيو، تعملوا الاشتراك في القناة تاعي وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. تابعونا على صفحتي على شي وصفات خاطري خديجة في الفيسبوك. والى.